مهندسين. طب جات له بتحبني؟ ايه السؤال الرخم ده يا مريم؟ اتفضل جاوب لو سمحت. لا مش هجاوب. ان انت عارفه. ايوه يا لسه بطل غلاسه. وبطل غلاسه ليه؟ غلاسه بفلوس. على فكره انا زعلت. مش هتقدر. مش هقدر ليه؟ عشان بتحبيني. لسه اوعى تخليني اندم على اللي عملته معاك. انت ليه يا مريم حاسين ان احنا مترفقين؟ ده انا متجوزك وشرعي كمان. وبعدين انت عارفه ان دي احلى حاجه حصلت لي في حياتي. بس انا خايفه. خايفه من ايه؟ عشان احنا اتجوزنا، خايفه من اللي جاي. ولما انت خايفه اتجوزتيني ليه؟ عشان انت الحاجه الوحيده اللي اخترتها في حياتي. انا عمري ما اخترت قبل كده. لما انت الحاجه الوحيده اللي اخترتيها هو انا. وبتحبي ايه يا حبيبي؟ ايه بتقولوا ايه بس؟ انت مالك يا سيدي؟ بحب فيها. انت مالك؟ انت مالك يا هادم اللذات يا حنين؟ يلا يلا تعال. آه يلا صحيح. ايه تعال بس وفي ايه؟ تعال تعال. حب وغرام في ايه؟ في ايه؟ في حد اتولد النهارده. يلا ميك يو ويش. اعملها ايه دي كده؟ يعني اتمنى امنيه وبعدين قص. لا ما انا فاهم. ماشي. كل ده؟ يلا تعالي وشي معايا. انا عرفت. 5 عيال. عظيم. اهو. طب امسك بقى. ايه ده؟ مريم شايلها لي. اوه ساعة رولكس. بس انا كنت راسم على العربيه يعني غير عربيتي. ماشي. دي احلى. دي احلى بس ارخص. بس كله ايه؟ خد امسك يا ابني. وريني كده. خد الساعه دي. والله مش وحشه. لا ما تاخدهاش يا حبيبي، انت هتستعبط. والله مش وحشه. البتاعه دي بتتفتح ازاي؟ يا عم بتتفتح من هنا الساعه. ايه ده؟ انا يعني جبت البتاعه دي اهو. استنى كده. غاليه دي؟
حصل ايه يعني يا مريم؟ اتزنقت بعتها ولا انت عايزاه مشحت ولا استلف ولا اقول لك اديني؟ ما انت عارفه ان ابويا ما بيصرفش عليا من ساعه ما اتجوز وان مش لاقي شغلانه في البلد دي. برضه ما كانش ينفع تفرط في هديه انا جايبها لك. طيب خلاص خلاص بقى ما تزعليش نفسك بقى. خلاص خلاص بقى خلاص ما تبقيش اوفر بقى. ايه هاتي انت بس هديه غاليه تاني كده وانا في ايه؟ ايه مريم في انت مالك بقيتي اوفر كده ليه؟ في ساعه عجباني ب 40,000 يورو بس، عارفه لو تجيبها لي؟